اه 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 مساء الخير، ازيك عامله ايه؟ يعني سوري بس على الموقف وكده، بس انا مامتي بتدور على عروسه. اوكي، فبس كل فكره ان هو ايه، ان انا قالت لي بس لو شفت حد، بس هو انا ممكن اقعد جنبك طيب الاول؟ كمل. انا بس مامتي بتدور على عروسه، اوكي، بس فقالت لي لما اشوف بس اي كده حد يعجبك وبتاع كده صور له صوره، ممكن بس اقعد جنبك اصور صوره وانت واديها لها. بص هو احنا عامه مش هنكمل دقيقتين بالظبط، يعني هتصور الصوره وابعتها لها على طول. لو قالت لي تمام عليكي كويسه وكده وقالت لي ابروف عليكي، خلاص هقول لك تمام وكده، ان شاء الله باذن الله ربنا يقدم فيك خير. طب انت عارف انت لو ما قمتش بصدق ايه هندهلك الامل. ده؟ انا جاي داخل البيت من بابه، وانا جاي بقول لك بيت انا ايه من بابه؟ احنا قاعدين في كافيه. بيت ايه؟ انا جاي داخل الكافيه من بابه، يعني انا دلوقتي، يعني انا دلوقتي جاي بقول لك انا هتصور صوره انا وانت، ولو تمام اوكي يعني هديها لامي لو لا انت تمام. مش تمام، مش تمام. طب ممكن بس محمود اعمل بس زوم على شعرها عشان بس اللي هو ايه انا طبيعي، قلت مش تمام. عشان امي بتحب تاكد ان الشعر طبيعي مش اكستنشن، عشان تقعد تشدك من شعرك لما تشوفك. زوم هو على انت بتهزر؟ انت بتهزر صح؟ اكيد ده هزار. صوره، هصور انا وانت الصوره تمام، ولو تمام اوكي، امي قالت اوكي عليكي وانك ما عندكيش مشكله خالص في حاجه، اوكي لو كده خلاص ممكن نبقى يعني فاهمه، ولا انت مش واثقه من نفسك؟ لا انت جاي تهزر. صح؟ صح، انت جاي تهزر. لو انت مش واثقه من نفسك دي حاجه ثانيه. لا انت جاي تهزر، ده هزار ده. طب خلاص اوكي بقى، اوكي سوري جدا، ماشي خلاص هقوم والله، خلاص اتفضلي اقعدي، خلاص هقوم. طب اتفضل قوم. هو بس سؤال، بس هو مش على طول خلاص بجد والله. لا هو انت ليكي في الطبيخ يعني، بتعرفي تطبخي وكده؟ عشان بس اهم حاجه عند امي تكون بتعرف تطبخ اللي هتجوزها يعني. ايوه وانا مالي، انت بتدور على خدامه؟ امي انت لازمتك كده لما تتجوز. طب ما تروح تخدم انت امك. طب ما انت لازمتك سوري خلاص اوكي، طب خلاص اسف خلاص بجد. طب بس عندي سؤال بس واحد بس، هو انت عملت تجميل في وشك؟ عشان امي بتقفش الحاجات دي وبتكرهها جدا يعني بجد والله، عشان لو كده بس هابروف عليكي دلوقتي حالا لو تمام. خلاص اوكي ماشي هنمشي، خلاص والله ماشي. طب يلا قوم. هتبوري والله العظيم، طب يلا قوم. اقسم بالله هتبوري باللي انت بتعمليه ده والله لا بوري. اه بجد ايه اسمه قوي؟ انا عامل لك مفاجاه، مفاجأة وزفت ايه؟ عامل لك رسمه ورا رسمه. ايه كويس. طب بص بس استنى خلاص. واقف يا محمود، واقف ثانيه يا محمود. ينفع اللي انت عملتيه ده؟ هو ينفع اللي انت عملته ده؟ عينيا باظت. هو مفيش حد بيدخل الدخله دي طيب. بس ايه ده؟ طب اقعد طب ولا ايه؟ اقعد. اقعد ما تخافش. انت حاطه فين البتاعه دي؟ اقعد. حاطه فلفل اسمر وملح وشطه. هو انت عامله طبق سلطه ايه كل ده؟ هو انت رسمت دي ازاي؟ امتى؟ فين؟ ما خلاص مش هرسم تاني خلاص. لا خلاص. حلوه قوي. وبعدين حد جاله عريس يعمل كده؟ انت هتفكرني تاني بقى واطلعها اقسم بالله من الشنطه انت. بس هي ايه الدخله دي؟ عامة انا بحب يعني كده اعمل رسمه الناس افرحهم بيها، بس قبل ما اعمل له رسمه بحب فرحني ايه ده؟ انت غلطتني. ما انا عارف، ما انا قبل ما اعمل رسمه مفيش حد بيدخل بحب الدخلة اجلطك دي. الاول. شبك ده؟ لا عشان مش شايف شبك. حلوه قوي. وبعدين حد جاله عريس يعمل كده؟ هتفكرني تاني بقى واطلعها اقسم بالله من الشنطه انت خد. عينك طيب. طب تمام؟ بجد يعني فرحتك الرسمه؟ انا اول مره حد يرسم. طب شبك ولا لا؟ بص كده الكاميرا. المره دي صورني بقى بجد، بس من غير ما تبعتها لمامتك.